اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى. اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النبي وحجتك على من فوق الأرض وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى. الصديق الشهيد الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة. صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة.